عندي لغة فرنسية اللي عندي في شبكة البكالوريا. السيمانة اللي فاتت مشيت لمملكة المغرب في تايلاند واحد مسابقة اسمها مودو يونايتد نيشنز. اليوم جيت نهضرلكم على مودو يونايتد نيشنز other programs اللي تقدروا حتى نتوما تشاركوا فيهم حتى نتوما تشوفوا. دونك مودو يونايتد نيشنز اللي شاركت فيها هي واحد كومبيتيسيون دبلوماتيك. ماشي ضروري تكون عندهم مع لا دبلوماسي، ماشي ضروري تكون عندهم مع السياسه، ولكن كيعطيوك واحد الموضوع معين كيعطيوك 2 موا باش تقلب عليه، تعمل دي ريشيرش، تمشي وتمثل. بالنسبه لي كانوا عطاوني دوله الكويت، درت على cryptocurrencies and its effects on fiat currencies، c'est-à-dire العملات الرقميه وزعما التحدي ديالها مع العمله الورقيه. بالنسبه لهذا الموضوع يونايتد نيشنز كيتعمل في جميع الدول. اللي مشيت فيه انا كان في تايلاند، ولكن كاينه بزاف في العالم كامل. كاينه واحد شهر واحد غيكون هنايا في المغرب في الاخوين، كاينه في لي ستاتوني، كاينه في جميع الدول. خصكم تقلبوا وتفعلوا وتشاركوا. كيفاش كيدوز بحال هكا، كيكونوا ناس مجموعين كيعطيوك الكانتري ديالك اللي غتريبريزونتيها. خصك يكون عندك دي ريشيرش مسبقه على ديك الموضوع، كتكون عندك ورقه قدامك زعما ريشيرش كامله كتنوض كتهضر على ديك الدوله. الاكسبيريونس ديالي كانت I represented Kuwait with an international monetary fund في cryptocurrencies كيما قلت لكم. دي فوتو في ليفنت، هادي انا، هادو ناس كانوا من اندونيسيا، هادي كانت من ساوث افريكا، كانوا ناس من العالم كامل، كانوا 75 دوله. هادي انا، هادي حنا المغاربه اللي مشينا نورمالمون مشينا 4 ديالنا. محمد اقيور كيقرا دابا في بكالوريا في بطوطه. أميمة كتقرا في ليسكاو، ولكن دابا نورمالمون تعملت واحد لاشونج في ساوث كوريا، يعني حتى هي كتقلب، حتى هي جات تقرا في كوريا بمنحه، حتى هي جاتنا هنايا. وهذا الام يو ان السادس عندها، انا الام يو ان الاولاني اللي كان عندي ديت الاوارد ديال بيست ريزولوشن. يعني كلشي خصك غير تقلب وتعمل دي ريشيرش قبل ما تمشي وتعلي الراي ديال البلاد ديالك. هادي انا. بالنسبه لي ستاتستيك، الام يو ان اللي مشيت له كان اسمه ايجا يوث انترناشونال مودو يونايتد نيشنز اللي فيه 9 ديال الكونسلز. انا نورمالمون عطاني اي ام اف، ولكن فيه اليونسكو، فيه الليغال كوميتي، فيه الكرايسيس كوميتي. نورمالمون كتكون كتعمر واحد الابليكيشن، انت كتختار الكونسل اللي بغيتي والدوله اللي بغيتي، ولكن هذا لا يعني انه غيعطيوك داكشي، يقدروا يعطيوك شي حاجه اخرى، وخصك تكون فليكسيبل وتمشي وتقلب على ديك الموضوع. 2 موا كافيه بانك تمشي وتقلب على ديك الموضوع مزيان وتعرف ديك الدوله. ما كتعرفها والو على الكويت، ولكن 2 موا مشيت قلبت عليها مزيان وهكا ذا بيست ريزولوشن. بالنسبه للسبونسر، هذا الام يو ان هذا كيكون ما كيكونش فاندد، ستادير خصك تخلص كلشي براسك، من الطياره، من الفيز اللي كانوا 4000 درهم، من كلشي كتخلصو براسك. كاينه ناس نتمايا من العالم كامل تقاتلوا وجاو وخلصوا داكشي راسهم، كاين اللي كان خدام الصيفيه باش دابا يعمل الام يو ان. يعني بنادم كيعطي القيمه لهاد لي كومبيتيسيون بحال هادو. انا الحمد لله جبرت وزاره الخارجيه اللي خلصت لي البيا ديال الطيار، ولكن ماشي هما بغاو يقلبوا عليا، انا فاش قلبت عليهم وانا مشيت دفعت لهم وانا قنعتهم بانني نمشي وغنمشي نفعل المغرب وغنمثلو مزيان. كاينه امريكان لانجويج سنتر اللي كنعاونني شويه في الفيز اللي كانوا 4000 درهم، بان تقريبا نص ديالها. كاينه اتراك اسوسياسيون اللي حتى هي عاونتني. دونك ما تقولوش بان هادشي هذا لا خصني نخلصو صافي ما غنمشيش. الفلوس زعما ما كاين والو مقارنه مع ديك ليكسبيريونس اللي غتمشي تدي، غتجبر الناس اللي غيعاونوك. كاين شكون يعاونك في المغرب، ما تستنوش زعما فين نتوما ولا المجتمع اللي نتوما فيه، لا ما كاينش شكون يعاوننا، غيعاونك من المدرسه ديالك. محمد اقيور اللي مشى معايا، جمعيه الاباء اللي معاهم عاوناتهم، يعني كل واحد خصو يقلب على راسو. كاينه دي زوطر بروغرام اذر ديال الام يو ان. بالنسبه للام يو ان، مشيو كتبوا في جوجل ماي ام يو ان وغتجبروا الام يو ان اللي كاينين في العالم كامل، ماشي هذا تايلاند، كاينه نيويورك، كاينه في المانيا، كاينه في جميع الدول. ما عليك غير تعمر واحد الابليكيشن كيساعدوا لك انك تقبلتي تمشي قلب على راسك شكون يعاونك. كلشي يقول في هذا السيت.
وي ماي MUN كاينه MUN اللي كاينين في العالم كامل غتشوفهم معنا. بالنسبه لأذر بروغرامز الا زعما ما كانش عندكم مع بابليك سبيكين ما تعرفوش زعما تهضروا قدام الجمهور ولا شي حاجه ماشي مشكل. كاينه أذر بروغرامز اللي غتمشي غتكونوا تخدموا مع دي جروب غادي يعني ديك الساعه مثلا عاد من بعد تبقاو تعملوا MUN. كاينه تي جيرلز البنات اللي عندهم على التكنولوجي كيكون 3 سيمين في سيليكون فالي. كاينه بتوين ذا لاينز. شنو سيليكون فالي؟ بتوين ذا لاينز هذا كيكون عاوتاني 2 سيمين واحد في اليونيفرسيتي في كامبريدج يونيفرسيتي اللي كاينه في USA تلفزيون وكلشي. الكتابات ديالك كيمشيو كيتلقاو في المكتبات ديال ديك اليونيفرسيتي. كاينه UWC كاينه ريس تو سبيس اللي ديجا كنت دفعت له. عدت واحد فيديو ديال 3 مينوت هضرت على واحد الفينومين كنعاونني ماشي حافظ باش انني نعمل المونتاج ديال الفيديو. يعني نتينا غير ماشي قلب على ديك على الاكسبيريونس اللي خصك تقلب على لا كومبيتيسيون اللي غتمشي لها. اعمل الخطوه الاولى وغتجبر يتحلوا لك بيبان. كلشي غيبغي يعاونك كلشي غيبغي يعاونك حيت كلشي كيبغي الناس ديال بلادو يمشيو لقدام. كاينه ALA اللي هي 2 زون كتمشي تقرا في ساوث افريكا وكيكون عندك واحد الدبلوم اللي معترف به وكيخولوك انك تمشي تقرا في بيست يونيفرسيتيز اللي كاينه في USA. كاينه Develop to Raise a Child وكاينه Yale Young Global Scholars Program اللي كنت مشيت له في 2017. كاينه هذا في Yale University. نورمالمون هذا البروغرام هذا كتخلص عليه 6 مليون في 2 سيمين يعطيوني فول سكولرشيب. دونك فلوس كيما قلت لكم ما كاين والو قدام انت نعمل الخطوه اللي وي بين لهم انك وما خلصت والو. يعني بين لهم انك انت انتريسي كلشي غيعاونك كومبيتون كيسبيان كومبيتون اكزاكتومون اي صافي هادشي باين. دونك زعما ما عمركم ما تشوفوا شي حاجه لا خصني نخلص فيها فلوس بزاف ما غندفع عليها شي دفعوا ان شاء الله. بالنسبه لاسماجي بريزيدونت ديال واحد ديال لاسوسياسيون اسمها يوث اند تشينج. اسمح لي ندخل قلتي لي جمعيه ولا شي احكي له على تكون جمعيه. وي صعيب نو دو تو بما انك عندك شحال كنت اشخاص كونوا جمعيه 4 ديال حاجه حصل شنو عسل نتوما شنو كنتو باغيين تعملوا؟ هذيك الشيء اللي قاعد الرياضه ما كيطلبوش بالعكس راه هادي اسهل حاجه تقدر تعملها. زعما المجتمع ديالنا كيبغي زعما السلطات كيبغيو ديك الشيء. اذا كان شي جمعيه بحال هكذا شي حاجه ديال الطبخ شي حاجه كيعاونك هما يعاونوك هما يبقاو يعيطوا لك اجي دفع لنا الورقه. الا كان شي حاجه عندها علاقه بالسياسه شي حاجه كتمس حنايا الجمعيه ديالنا اسمها الشباب والتغيير. الشباب والتغيير واحد الاسم حساس بزاف هكذا تقبلوه لنا. يعني جبر شي طريقه ما سميناش في الوراق طبعا الشباب والتغيير عملنا لها يوث اند تشينج قلبناها بالعربيه قلبناها يوث اند تشينج. ولكن بغيت تسمى جمعيه جبر شي حاجه. ولكن زعما هادشي اللي قلت ديال الفكرات بما انك عندك 18 عام فانك عندك الحق تعمل تكون جمعيه جمع الناس معاك ومشيو يدفعوا الوراق ويعملوا كلشي. زعما كاينه واحد البروسيدور اللي هي طويله شويه ولكن بما انك باغي تعمل جمعيه فانك قادر. الفكره جات من عند واحد الولد عنده 15 عام. العام اللي فات كنت مشيت عندهم دارتهم على البروغرام اللي كنت مشيت له في لي زيتازوني بحال هكا بحالكم نتوما. مشيت ما كنتش كنعرفو مره هو ديك الساعه كنت في سانكيام انا في الباك. عاودتهم على كلشي وكان جالس في القاع مرة. من بعد بدا كيسقسيني كيفاش وداكشي شويه شاف راسو بدا كيتبدل حتى هو بدا كيشارك في هذا البروغرام حتى هو بدا كيسقسيني فيما كتكون شي حاجه كنصاوبها له في فيسبوك اي حاجه حتى هو بدا كيشارك. قال لي زعما فريمون عاونتيني وفتحتي لي كان غير كنقرا مزيان السيد كيجيب 17 18 ولكن هذاك الشيء ما صالحش مقارنه مع بيدو شاف راسو ديك 17 18 زعما ما غتعاونوش ملي غيمشي ويدفع الجيم وطاع يكون خصك يكون السيفي ديالك عامر راسك عامر تقدر تبريزونطي راسك قدام الناس كتعرف تهضر قدام بنادم عندك الاكسبيريونس وعندك السوفت سكيلز. ديكو هو قال علاش لا ما نعملوش واحد الجمعيه اللي نعاونوا فيها الشباب حتى حنايا بحال هكا نمشيو ونبقاو نهضروا لي بروغرام بحال هكا نعملوا لهم اورينتاسيون من 9 ولا من 7 ماشي بنادم حتى كيوصل للباك اليوم ما عرفش راسو شنو غيعمل. على داكشي جات لي ديال يوث اند تشينج وانا شوي بريزيدونت ديالها باسكو هو دابا باقي عنده 15 عام ما يقدرش يكون بريزيدون دونك سي سا هادي هي الاكسبيريونس ديالي. تزيد تطور اللغه ديالك ولا يعني الشغل حسب كنشوف لي اللغه اساسيه في هذا المجال. وي اونجلي اساسيه بزاف في هذا المجال هذا مهمه ماشي غير في هذا المجال فين ما مشيتي خصو يكون عندك
اللغات. تدخل بسيط طيب التجربه ديالك في الأونجلي واش كنتي مزيانه في الأونجلي؟ قبل ما تبدا يعني قبل ما تدخل بهذا المجال هذا واش كنتي يعني ديجا كتقرا الأونجلي؟ واش كنتي في شي سونتر دونجلي ولا دونك لونجلي بحال جميع المناطق بحال كلشي. انا حياتي كامله انا قريت في زعما ايكول بوبليك، عمري ما قريت في ايكول بريفي كيما كنعرفوا زعما ليكول بريفي كيقراوها في الابتدائي وكيبداو كيديروا داكشي. كنت عاديه. كانت قدامنا واحد الجمعيه في قريبه لينا كانوا كيعملوا داكشي بالونجلي ولكن ماشي زعما كيقريونا كيعملوا الاغاني داكشي زعما ماشي شي استفاده كبيره. كاين ناس بزاف معايا ما صبروش اللغه. انا عجبتني مشيت كنقلب لها بوحديتي كنبقى نقراها كنسمع اغاني كنترجم بالعربيه اي حاجه. هذاك هو اللي كيعاون باش تتعلم اللغه. وبديت كنتعلم لها وكنتلاقى ناس كنهضر معاهم وقبل ما نبدا نهضر بها كنقول انا كنهضر بها باش كتثق في راسك. كل نهار نوض وقول انا كنعمل هذه الحاجه. بغيتي تجيب 18 في الباط نوض في الصباح قول انا غنجيب 18 في الباط. بغيتي تهضر بالفرنسي قول انا كنهضر بالفرنسي. ثق براسك خلي راسك يثق بها وديك الساعه غادي يعني كاين اهم حاجه يعني باش تنجح. اول حاجه الثقه في النفس، الاراده، العزيمه. تمشي تهضر مع بنادم شتي شي واحد كيهضر بالونجلي مشي هضر معاه قولوا نعاونك نقول لك شي حاجه زعما والونجلي غتنفعكم بزاف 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 باسكو هاد البروغرام هادو ما كيوقفوش غير في 18 عام ولا 20 عام. راه تقدر تكون عندك 27 عام وانت باقي كتمشي في هادشي هذا كلشي مخلص لك ليكسبيريونس واجده. كيفاش عندي انا كتكومونيكي بالونجلي مع الناس حيتاش هنا في المغرب يعني ماشي بزاف كيهضروا بالونجلي باش تعرف تكومونيكي معاهم. بعدا فيما كانوا كيكونوا شي صحابي بعدا كانوا كيقولوا لي كنا كنكونوا ماشيين في الزنقه كنشوف شي نصارى ولا شي حاجه هما كيجبدوا معاهم هضره كنبدا نهضر معاهم بقينا كنهضر معاهم ربع ساعه نص ساعه ما يهمشي. المهم هضر معاهم المهم تلاقوا لسانك هضر مع شي واحد اللي تينا عارفه تستافد منه ماشي غير يبقى يضيع لك وقتك ولا شي حاجه. شفتي شي واحد مشي عنده هضر معاه جمع معاه زعما داكشي اللي عامر ماشي اللي خاوي. سمع فيديوهات سمع افلام عمل شي حاجه اللي غتنفعك. الناس خدموا في الصيف باش يخلصوا على راسهم هادشي هذا. يعني بنادم كيقدر هادشي هذا شنو ساوي. يعني عمركم ما تستاهلوا بالحاجه عارف راسو غينفعو من بعد عارف راسو غينفعو من بعد. ماشي ضروري شحال منهم بزاف ما داو شي جوائز ولكن مشاو فخورين بانهم شاركوا في هادشي. تلاقاو ناس من العالم هزوا الراي ديال البلاد ديالهم هادي كلشي. شحال بنادم كتخلط لهم موراكو مع موناكو هما دابا عرفوا المغرب فين جا عرفوا شنو هو المغرب عرفوا المغرب دات ديال 3 جوائز من اصل 4. يعني خصكم زعما لونجلي اهم حاجه ديك الساعه هي اللي تفتح لكم الافاق انكم تبقاو تشاركوا في هادشي هذا. باش نبقى تدرك هذه في هذيك البادره ديال المبادره وديال العياده. افيكتيفمون هادشي اللي خصو يكون هادشي هذا فين كيفيدنا غيفيدك بزاف. انا دابا وقت معاكم كنهضر معاكم ما مستريسيه ما حتى حاجه اليز. كاين بنادم غيكون واقف هنايا كتكون لك شخصيه كتعرف تهضر مع بنادم تقنع بنادم. ماشي اي واحد غيجي يقول لك الفكره ديالو صافي انتينا تقول له غينفعك بزاف بزاف بزاف. من غير دابا حنا باقا ما وصلناش للدومين ديال الخدمه ولكن زعما الخدمه اللي غتمشي تدفع لها داكشي راه كيطلبوا هادشي هذا. ما كيطلبوش انك تكون قراي وماط وانك طبعا داكشي هذا غيفيدك ولكن اون باراليل مع لي زيتود ديالك خصك تكون سوفت سكيلز خصك تخدم عليهم مزيان. تشارك في اي حاجه جاتك تدفع. المهم هي الاراده. السيفي ديالك كيعمر كلشي يعني هادشي كامل كندخلو في السيفي ديالك ضروري. وي هادشي كامل كيتعمر في السيفي ديالك. دابا حد الان ماشي كنشكركم في راسي ولكن كاين ناس دابا انا 18 عام كاين ناس اللي عندهم 18 عام قراو معايا شنو كاين في السيفي ديالهم داو بكالوريا سونس مات عندي البيت ساعه شنو هي ديتي بكالوريا ما فيها حتى حاجه ما عملوا والو من غير انهم قراو 12 عام. السيفي ديالي لو قلت لكم دابا في باج ونص اللي نورمالمون كنبقى نقصر فيه باش نعمل فيه باج وحده وزعما ماشي كنشكركم في راسي ولكن هادشي هذا خصو يموتيفيكم باش انكم نتوما تمشيو تعملوا هادشي هذا. تمشيو قرا مزيان قرا ولكن تمشي طور من الشخصيه ديالك طور من مابقيناش نديرو في ابتدائي ولا اعدادي غير كنقراو ونجيبو 18 20 19 ولكن القرايه زائد السوفت سكيلز اللي غيعاونوك بزاف في الحياه ديالك وغادي تمشي بعيد. غتكون عندك واحد الثقه في النفس مشيتي عند واحد غادي تقنعو غادي لي زونتروتيان غيدوزو لك عادي ما كاين لا ستريس ولا حتى حاجه. تصفيقات.